لو انت مصري وعندك من 10 ل 35 سنه ومهتم بالجيمنج او الاي اي او البرمجه او السايبر سيكيورتي، ففي مسابقه ب 10 مليون جنيه من وزاره الاتصالات وتكنولوجيا المعلومات اسمها ديجيتوبيا. الفريق الواحد لو كسب هيكسب لحد مليون جنيه، والفريق ده مكون من 3 ل 5 افراد. لو انت لوحدك ومعكش فريق فهم هيساعدوك تكون فريق. السؤال المهم ازاي تقدم؟ اكتب كومنت دلوقتي حالا على الفيديو ده في كلمه مسابقه، وابعت لك اللينك اللي تقدم منه، ومن على الموقع اختار المسار اللي عايز تقدم فيه، وابعت الفيديو ده لاصحابك وجهزوا فكره مع بعض. ولو عندك اي استفسار عن المسابقه دي ابعت لهم هنا على الميل او كلمهم على الرقم ده. طيب لو كسبت تعمل ايه بقى؟ تبصي لاخوك شويه منه، والاهم من كل ده انك تعمل لايك وفولو عشان تشوفني تاني.